في وحدة حرام كل يوم تروح بعيد من هون على القبر، تقعد تبكي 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 تبكي. شو تبكي؟ تيصفي راسها. تطلع تلاقي مرة تانية هونيك قاعدة على القبر، تقعد هيك تشرب سيجارة ومدري شو، بالآخر تشمر وتعمل عقر وتقوم. يوم على يوم، يوم على يوم، يوم على يوم، بعدين هيدي ما عادت تقدر. هونيك نهار عيطت لها، قالت لها لا هلا قلي. قالت لها شو بك؟ قالت لها مين ميت لك انت هون؟ قالت لها جوزي. وانت مين ميت لك؟ قالت لها انا جوزي. انا بيجي ببكي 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 هون على هالقبر تيصفي راسي، وانت بتشمري وبتعمليها؟ معقولة هيدي؟ قالت لها يا حبيبتي كل وحدة بتبكي من مطرح ما بتشتاق. خارج المراهنات. طلع على بالي بعيش على الصاج، ما بعرف ليش. تيتا وما تيتا. ايه هشام، هيك بتصير تفكرها تيتا لطيفة، بس بقى لو بتشوف كيف بتبكي. تيتا مهيبة نزلت على المدينة، صارت تيتا. فاتت على السوق هون اللي فيه هودي بيبيعوا فرح هونيك، لقيت شاب ببيع فرح. بيبيع فرح؟ ايه فرح يعني بيبيع. قلت له روحي كيف شكل القصة عندك؟ قال لي ليك يا تيتا، انت بتدفع 20 دولار بنعمل على الأرض، 50 دولار على الكنباية، 100 دولار على التخت. قالت له روح اديني 100 دولار. قال لي يعني بدك على التخت؟ قالت له 5 مرات على الأرض. راح عند الحكيم قال له بدي أعمل لك فحص، بدك تروح على المختبر بدنا نعمل لك فحص sperm. أنا معي دولاب sperm. ايه بالسيارة. راح للمختبر قال له mademoiselle bonjour، قالت له بنجورين. قال لها الحكيم اعطينا ورقة إذا بتريدي عندنا فحص بدنا نعمله. قالت له روحي عندك فحص ايه من فحص sperm، بدك تفوت للأوضة وهيدا مرتبين، بدك تعملنا اللازم بالمرتبين. فتح وجهها تنسى أول ساعة، ثاني ساعة، ثالث ساعة، وهالمرضى ناطر. بعد شوي دقت على الباب وفتحت، قالت له خواجة ماشي الحال؟ قال يا حرق قديمك ماشي الحال. صاروا 4 مرات مش بنسيب المرتبين. في ناس بيطلعوا بالصيف وبالجرد، بتعرف بيطلعوا من المدينة، كل ليلة بيعملوا سهرة ببيتهم وبسط وكيف، وأهل الضيعة بعدهم على تعتيرهم فلاحة ونكش وشغل تعتير بالحقلة. هونيك نهار اجوا اثنين هيك مع بعضهم فلاحين، قال له واحد للتاني، قال له بتعرفوا لزلمة؟ قال له شو؟ قال له تعا تنصمد لنا شي قرشين وننزل على هالمدينة تنشوف شو في بالمدينة، ليك هالجماعة ما أحلاهم عايشين، عما نحن عايشين، بدنا ننزل نشوف ايش في بالمدينة. حملوا حالهم ونزلوا على المدينة. نزلوا على المدينة صاروا يسألوا إنه وين في هون شيء هيك يكون في شيء بسط هيدا، تلقط فيهم هونيك واحد شغلته. فوتهم على مطرح وهيك، قديش بدك؟ هالقد وهالقد، دفعوا دخولية وفاتوا. فاتوا وقعدوا. بعد نتفة بلشت هالقضية ألوان وألوان، تطفي وتضوي تطفي وتضوي وتشيل وتحط، وطلعت أول وحدة هيك بلشت شلحت أول. طلع إنه عم تعمل لهم ستريبتيز. شلحت أول. فعلا تيتا، ولكن أقوى من كل شيء مرة. أقوى شيء تيتا. أول قطعة شلحتها، الثاني شلحتها، يطلع برفيقه هيك ويقول له تفه. يرجع شلحت شلحت شلحت، ما عاد في شيء خالص، وهداك يقول له تفه. قال له العمى بقلبك عمى، شو بيك لحقني تفه تفه؟ قال له عم بقول لك تفه على اللي عنا. لاميا لاميا رايحة هي وصاحبتها مشوار. تمشي الابيض ثلاث فشخات لقدام، تعمل فشخه لورا، ثلاث فشخات لقدام، ها تعمل فشخه لورا، ثلاث فشخات لقدام، ها تعمل فشخه لورا. قالت لها يا زلمة اشبكي، ثلاث فشخات لقدام فشخه لورا. قالت لها ساعتي مقدمه هيك مأكد بوصل على الوقت.